بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم أصدقائي الكرام مع مكعب روبيك الثلاثي المزدوج من هذه الشركة. طيب، أخذنا في المقطع السابق طريقة حل هذا المكعب. هذا ثلاثي مزدوج، لكن التركيبة له مختلفة عن هذا. وأخذنا كذلك في السابق طريقة حل الثلاثي هذا، وهو أيضا مختلف عن هذا. إذن عندنا هذا وعندنا هذا وعندنا هذا. هنا التركيبة للازدواج والدمج مختلفة عن هذا وعن هذا. هنا فيه يتحرك واحد، طبقة واحدة، هنا اثنين، تمام، تحت واحد. هذه هي الفكرة هنا، بينما هذا مختلف وهذا أيضا مختلف. لا نستخدم قوانين وطريقة حل هذا في هذا، لن ينجح الأمر. هذا لكي أحله أستخدم قوانين هذا المكعب تماما، هو نفسه، كأنما هذا الازدواج مثل هذا اثنين، مثل هذا مزدوج، تمام. إذن أستخدم قوانين هذا المكعب لحل المزدوج هذا. نأتي نخلط المكعب، مكعب جميل ورائع. هذا شكله بعد ما قمنا بخلطه. لتعديله أبدأ بإحدى المكعبين، مثلا هذا هنا بالداخل أزرق، إذن يجب أن يكون هنا أزرق هنا أزرق، تمام. طيب، هنا أحمر، يجب أن يكون هذا أحمر، أثر أحمر، هنا بالداخل أحمر. هنا أزرق، يجب أن يكون هنا أزرق، واضح. هنا أخضر، تمام. إن شاء الله الأمور واضحة. الآن عدلنا ألوان المراكز، أزرق أزرق، هنا أحمر، هنا أحمر. الآن نبدأ. أمسك هذا المكعب بهذه الطريقة، بحيث يكون هنا بالكامل حر، وكذلك هنا في الأمام وفي الأعلى. ثم الطريقة هي أني أبدأ باللي هنا أعدلهم. عندي هنا أصفر أزرق، أبحث عن أصفر أزرق، هذا هو، أضعه في الأعلى. ثم أبقى يأتي هنا، إذا جبته كذا راح يأتي مقلوب. كيف أعدله؟ أضعه هنا وأرفعه بهذا الشكل، انقلب، تمام. جبنا أول قطعة. الآن اللي هنا أصفر برتقالي، أبحث عن أصفر برتقالي، هذه هي. أثرها هكذا. الآن أجيب هذه هنا، لاحظ مقلوبة، أجيبها هنا. الآن أأمن على هذه اللي أنا جبتها هنا، هذه أجيبها هنا، واحد اثنين. الآن أرجع على هذه اللي أمنت عليها. الآن أجيب، لاحظ
جبنا الأولى والثانية. الآن القطعة اللي هنا أزرق برتقالي، أبحث عن أزرق برتقالي، هذه هي. أطلعها، أجيبها هنا. كيف أنزلها تحت؟ أأمن على هذه. إذن هذه أجيبها هنا في البداية، ثم أضع هذه هنا، أأمن عليها. الآن هذه أطلعها، تمام؟ أطلعها هنا. الآن أضع هذه هنا وضعها تحت. أرجع لهذه، هذه أبقى أعودها. أثر هذه واحدة، أضعها هنا ثم أرجعها. يا سلام، جبنا هذه، جبنا هذه، جبنا هذه. الآن اللي هنا أبيض برتقالي، أبحث عن أبيض برتقالي، هذه القطعة أثرها أتت. الآن اللي هنا أبيض أخضر، القطعة اللي هنا أبيض أخضر، هذه هي. أجيبها هنا، أثرها. إذا فريتها تخترب هذه، لذلك أثر هذه أول، تمام؟ هذه أثرها أول، هكذا. الآن أجيب هذه هنا. الآن أرجعها. لاحظ أتت القطعة وهذه لم تخترب. القطعة اللي هنا أبيض أزرق، أبيض أزرق موجودة هنا. هذه أبقاها تأتي هنا، أضعها هنا، أنزلها تخترب هذه. لذلك في البداية هذه أرفعها ثم أجيبها كذا وأنزلها. يا سلام، الآن انتهينا. جبنا هذه وهذه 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 وهذه. نأتي للقطع الثلاث، هذه وهذه وهذه. هذه أتت، تمام، حلو. بقيت هذه وهذه. اللي هنا هذا المفترض لونه أخضر أبيض برتقالي، أخضر أبيض برتقالي. أضعه هنا، أضع هذه هنا، أبقاها تأتي هنا. أطبق القانون التالي: يمين اتجاهي، فوق عكس عقارب الساعة، يمين عكس اتجاهي، فوق مرتين، يمين اتجاهي، فوق عكس عقارب الساعة، يمين عكس اتجاهي. يا سلام، أتت. طيب لو أتت مفرورة أبقى أعدلها بصراحة. أقول لك راجع مقطع حل هذا المكعب، راح تجد التفاصيل كلها، تمام؟ نكمل. الآن هذه أتينا بها، هذه أتت بالصدفة. الآن اللي هنا أزرق أصفر برتقالي، أبحث عن أزرق أصفر برتقالي. القاع برتقالي، هنا الأمام برتقالي، تمام. أقدر أنزله ويجي عدل. لو لم يكن هنا برتقالي أستخدم بعض القوانين. راجع حل هذا لكي تعرف جميع الحالات للضرورة. الآن أبغى هذا أنزله تحت، أستخدم القانون التالي: فوق عكس عقارب الساعة، يمين عكس اتجاهي، ثم فوق عكس عقارب الساعة، يمين اتجاهي، فوق مرتين، يمين عكس اتجاهي، فوق عكس عقارب الساعة، يمين اتجاهي. يا سلام، أتى الشريط هذا بالكامل. بقي الذي في الأعلى. الآن هذا الذي في الأعلى عندي علامة دال، أبقى أسويه زائد. كيف طريقة المسكة؟ طريقة المسكة هنا كامل،
أقدر أفره. تمام. وهنا أمام كامل أقدر أفره، هذا أمام. وتحت أقدر أفره. أضع هذه هكذا هكذا. تمام. المفترض المسكة هكذا. عندي الدال أضعه هكذا بهذه الصورة. أبغاه أسويه زائد، أضعه في الأسفل ثم أطبق القانون التالي: أمام اتجاه يدي اليمين، شمال اتجاهي، ثم تحت عكس عقارب الساعة، شمال عكس اتجاهي، تحت مع عقارب الساعة، شمال اتجاهي، تحت عكس عقارب الساعة، شمال عكس اتجاهي، تحت مع عقارب الساعة، أمام اتجاه يدي الشمال. لاحظ استوى زائد. الآن أبغى أسوي كله أحمر. أطبق القانون التالي وقد أضطر إلى إعادته أكثر من مرة. القانون: شمال اتجاهي، تحت مرتين، 1 2، شمال عكس اتجاهي، تحت مع عقارب الساعة، شمال اتجاهي، تحت مع عقارب الساعة، شمال عكس اتجاهي. لاحظ استوى 2 أحمر. أنا أبقى الجميع. أفر، أعيد نفس القانون: شمال تحت، ثم شمال تحت، ثم شمال تحت، ثم شمال. الآن أفر أبغى يستوي كله أحمر. أعيد نفس القانون أيضا: شمال تحت، ثم شمال تحت، شمال تحت، شمال. لاحظ استوى 2 أفر. وأعيد القانون أيضا مرة أخرى: شمال تحت، شمال تحت، شمال تحت، شمال. الآن لم يأتي. أفر، شمال تحت، ثم شمال تحت، شمال تحت، شمال. الآن يا سلام، أتت الحبة الواحدة. أضعها هنا. إذا أتت الحبة الواحدة أضعها هنا. ثم أعيد القانون مرة أخرى: شمال تحت، تحت ماذا؟ مرتين، 1 2، شمال تحت، شمال تحت، ثم شمال. لاحظ استوى كله أحمر. الآن أبحث عن وجه فيه نفس اللون هنا. لا يوجد. هذا نفس اللون. أضعه يمين. أضع هذا يمين. ثم أطبق القانون التالي: شمال مرتين، تحت عكس عقارب الساعة، شمال مرتين، تحت عكس عقارب الساعة، شمال مرتين، تحت مرتين. تمام. الآن شمال مرتين، تحت مرتين، أمام مرتين، ثم تحت مع عقارب الساعة، أمام مرتين، تحت مع عقارب الساعة، أمام مرتين، تحت مرتين، أمام مرتين. يا سلام. الآن عندي القطع اللي هنا: دوران مع عقارب الساعة. الأصفر يبقى يأتي هنا والأخضر هنا. أضع العدل جهة يدي اليمين هكذا. العدل جهة يد اليمين. دوران مع عقارب الساعة. قانونه: تحت مرتين، شمال مرتين، تحت مرتين، شمال مرتين، تحت مع عقارب الساعة، شمال مرتين، تحت مع عقارب الساعة، شمال مرتين،
تحت مرتين، شمال مرتين، تحت مرتين، شمال مرتين، تحت مع عقارب الساعة، شمال مرتين، تحت مع عقارب الساعة، شمال مرتين. يا سلام! وبهذه الطريقة عدلنا أول مكعب. بعد ما انتهينا من تعديل هذا المكعب، نأتي الآن لتعديل المكعب الآخر، وذلك بنفس الطريقة. هنا أبيض، يجب أن يكون المركز هنا أبيض، أفر أبيض أبيض. هنا برتقالي، هنا برتقالي، هنا أصفر، هنا أصفر، تمام. هنا أخضر، هنا أخضر. عدلنا الآن المراكز. نأتي للي هنا الشريط هذا، أعدله. هنا عندي أخضر أحمر، أبحث عن قطعة أخضر أحمر. أين هي؟ هذه هي، أخضر أحمر، حلو. الآن اللي هنا أحمر أبيض، أبحث عن أحمر أبيض، هذه هي. هذه كيف أجيبها تحت؟ أضع هذه هنا، أرفع هذا، راح تجي مقلوبة، لذلك لازم أقلب هذه، أقلب هذه، تمام. أضعها هنا، هذه أضعها أين؟ هنا، ثم أفرها. الآن قلبتها، أرجع هذه وضعتها هنا. الآن أرفع هذا، هذه أرجعها، أضع هذه هنا، التأمت. الآن أرفع هذه وأرجعها. يا سلام! جبت هذه القطعة وهذه القطعة. الآن اللي هنا أتت، اللي هنا برتقالي أبيض، أبحث عن برتقالي أبيض، هذه القطعة. هذه القطعة أبقاها تأتي هنا، تمام. هي مقلوبة، كيف أعدلها؟ أضعها هنا، ثم أفرها. الآن أضعها هنا، ثم أرجع هذه، قلبتها، أضعها هنا، ثم هذه أنزلها. يا سلام! بقيت القطعة التي هنا والتي هنا. هذا برتقالي أزرق، أبحث عن القطعة برتقالي أزرق، هذه القطعة. كيف هذه أجيبها هنا؟ سهل، أباعدها، ثم هذه أجيبها هنا. الآن اللي باعتها أجيبها هنا، ثم أرجعها. أتت، بقيت آخر قطعة برتقالي أخضر، برتقالي أخضر. هذه القطعة المفترض هنا، أرفع هذه هنا، أجيب هذه مكانها وأنزلها. يا سلام! جبنا القطع كاملة، تمام. العملية سهلة. الآن القطع الثلاث، هذه وهذه وهذه، هذه أتت بالصدفة، حلو. بقيت قطعتين. القطعة اللي هنا برتقالي أبيض أزرق، موجودة هنا، هي نفس مكانها. بقي الدوران، البرتقالي يبقى يجي هنا، والأزرق هنا، والأبيض هنا، دوران مع عقارب الساعة. قانونه هو التالي: أمام عكس أو اتجاه يد الشمال، ثم أطبق التالي 7 مرات. فوق مع عقارب الساعة، أمام اتجاه يدي اليمين، هذه مرة، باقي 6. فوق أمام، بقي كم؟ 5.
فوق أمام بقي 4 فوق أمام بقي 3 فوق أمام بقي 2 فوق أمام بقي 1 فوق أمام خلاص. الآن أمام اتجاه يدي اليمين لاحظ أتت تمام. الآن القطعة التي هنا هي المفترض لونها برتقالي أبيض أخضر. أبحث عنها برتقالي أبيض أخضر. هذه القطعة تحت أبيض. إذن الأبيض لازم يصير في الأمام دوران عكس عقارب الساعة. القانون فوق مع عقارب الساعة يمين عكس اتجاهي فوق عكس عقارب الساعة يمين اتجاهي فوق مرتين يمين عكس اتجاهي فوق عكس عقارب الساعة يمين اتجاهي. صار الأمام أبيض مثل لون القاع. الآن أقدر أنزل القطعة باستخدام القانون التالي: فوق عكس عقارب الساعة يمين عكس اتجاهي فوق عكس عقارب الساعة يمين اتجاهي فوق مرتين يمين عكس اتجاهي فوق عكس عقارب الساعة يمين اتجاهي. يا سلام، فعلنا الشريط بالكامل. بقي الذي في الأعلى. الذي في الأعلى طريقة المسكة شمال يكون كامل مثل هذا. أمام يكون ماذا؟ كامل. أمام كامل وتحت كامل. هذا شمال أمام تحت. هنا سالب، أبقى أسوي الزائد. أستخدم القانون التالي: أمام اتجاه يدي اليمين ثم تحت عكس عقارب الساعة شمال اتجاهي تحت مع عقارب الساعة شمال عكس اتجاهي تحت عكس عقارب الساعة شمال اتجاهي ثم ماذا؟ ثم تحت مع عقارب الساعة شمال عكس اتجاهي أمام اتجاه يدي الشمال. لاحظ استوى الزائد. الآن أبغى أسوي كله لونه أصفر. أتبع القانون التالي وأعيده عدة مرات: شمال اتجاهي تحت مرتين شمال عكس اتجاهي تحت مع عقارب الساعة شمال اتجاهي ثم تحت مع عقارب الساعة شمال عكس اتجاهي. لاحظ أتت القطعة الصفراء الوحيدة أضعها هنا. أعيد القانون مرة أخرى: شمال تحت ثم شمال تحت ثم شمال ثم تحت ثم شمال. الآن هذه القطعة الصفراء أضعها هنا آخر مرة وراح يكون لونه كله بالأصفر. شمال تحت ثم شمال ثم تحت ثم شمال. الآن تحت ثم شمال. يا سلام، كله أصفر. أبحث عن وجه يحمل نفس لونين. لا يوجد. إذا أطبق القانون مرتين. القانون: شمال مرتين تحت عكس عقارب الساعة شمال مرتين تحت عكس عقارب الساعة شمال مرتين تحت مرتين شمال مرتين تحت مرتين أمام مرتين تحت مع عقارب الساعة أمام مرتين تحت مع عقارب الساعة أمام مرتين ثم تحت مرتين أمام مرتين. يا سلام، لاحظ هنا يحمل نفس اللون. أضعه يمين. طبق القانون مرة أخرى: شمال مرتين تحت عكس عقارب الساعة
شمال مرتين، ثم تحت عكس عقارب الساعة، شمال مرتين، تحت مرتين، شمال مرتين، ثم تحت مرتين. الآن أمام مرتين، تحت مع عقارب الساعة، أمام مرتين، تحت مع عقارب الساعة، أمام مرتين، تحت مرتين، ثم أمام مرتين. يا سلام! الآن الأحمر يبقى يأتي هنا، الأزرق هنا، دوران مع عقارب الساعة. أضع العدل يمين. طبق القانون التالي: تحت مرتين، شمال مرتين، 1 2. الآن تحت مرتين، شمال مرتين، تحت مع عقارب الساعة، شمال مرتين، 1 2. تحت مع عقارب الساعة، شمال مرتين، 1 2. ثم تحت مرتين، ثم شمال مرتين. تمام. ثم تحت مرتين، ثم شمال مرتين، ثم تحت مع عقارب الساعة، شمال مرتين، تحت مع عقارب الساعة، شمال مرتين. يا سلام! وبهذه الطريقة تم حل هذا المكعب المزدوج بهذه الكيفية. شكرا لكم أصدقائي الكرام على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.